صغيرة. ايه قولتك صغيرة، صغيرة مثل اصحابها. اسمع ابو رياض، كل شيء بده يرجع لمحله، ولا بتعرفني شو بسوي. ما تواخذونا يا جماعة، اخي عزمني بس انا تاخرت عليه، ما تواخذنا اخي، الله يرضى عليك، ان شاء الله الله يتمم بخير وعقبال البقية. فتحي اجى لعندي على الكراكون وقال كل شيء انسرق من ملكانته لازم يرجع. لي على قامتك يا انعام شو بتنسي، مع انه امي قالت لي ها وحكت لي القصة كلها بس نسيت. حضرتك حتصير معاون الدفتردار، وكل شيء بتطلعه بالنص، اذا ما بدك الباب بفوت جمال. شو عم تعمل لك سامي؟ ما حكون انا ولا هلا بتحكي لي قصتك بالقلم نشرح، واذا بحس كذبه هالقد قد قول على روحك يا رحمن يا رحيم. وحياتك لجيب اخرتك. لا حول ولا قوة الا بالله. بيكونوا نفس الحرامية ما هيك؟ والله مو اكيد، مو اكيد نفس الحرامية. لك يخرب بيتك من حالك، لساتك عم بتكذبي، عم لك كيلو ونص يعني كيلو ونص. ايه خلينا بس الحريم يستر على عرضك. لا زلمة، بخطه الشريف من الصدر الأعظم ينصب فتحي بن شريف الأسعد معاون دفتر دار. كان ناقص شام بيك وأفندي وباشا. آخ ولك غشيم، غشيم وما بيعرف مصلحته، غشيم. بدك تتجوز خدامة؟ والله العظيم إذا تاني مرة بتجيب سيرة المصاري على لسانك على اسطنبول ببعتك. شيخ محفوظ، أهل الشام ميتين من الجوع والغلا كل ماله عم يزيد. اسمع، إذا بدرة إنك جبت سلامة على الفاضي أو حتى على المليان، والله على اسطنبول. فهمت؟ عم بتهددني ولك أميمي؟ اللهم إني بلغت، أنا مشانك والله. ولي على قامتي، ولي على قامتي. لهيك يا مختار إنك نسيت دينك، ونسي إنه نحن ما بنعلم أولادنا غير كتاب الله، كتاب الله وبس.